السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جبتكم معايا، مشينا نتعشاو عند الشينوا. مشينا واحد المدينة اخرى بعيدة شوية على المدينة ديالي، وقلت علاش لا نجيبكم معايا نضربوا معايا دويره. كان داكشي غزال الصراحة، وكل شيء موجود، واي حاجة كتسالي في رمشه عين كيعاودوا يجيبوا يحطوا يعني في بلاصتها، كيخليوهاش خاوية ولا، وكل شيء موجود، الخير موجود. بغيتي تشوي، بغيتي تاكلي les fruits de mer مشويين ولا مصوتين، انتي وشنو بغيتي كتمشي عنده كطلبي شنو بغيتي. كيسولك على les sauces اللي بغيتي ديري فيهم، بغيتيهم حارين، بغيتيهم simples، كاين بزاف les sauces. با كيسولك وانتيا كتقولي له شنو بغيتي. الحوت هنا انواع واشكال، وكاين حتى les desserts، والدراري صغار bien sûr كيحماقوا على الشوكولا. ولدي ما مشى ياكل حتى شي حاجة، جالس كيهز غير في البنان يعمرو شوكولا، وكيجي الشوكولا كيهز هكاك في الزلافه ويدير وسط الكاطو ويجلس ياكل. قلت ليه كول بعدا وشبع، وديك الساعة سير خد dessert. وهداك الماكارون كيموت عليه. هنا les verrines باشكال وانواع. انا سرعت شوية باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. bien sûr هنا بدينا كنتعشاو. ايوا وما شهيتكم، حقكم في الجنة. وتنتوما نعطيكم شي دويره في شي restaurant. صراحة داكشي كان زوين بزاف، وكان الدنيا عامرة. واخا حنا مشينا يعني ما مشيناش week-end، مشينا الجمعة، ورغم ذلك كانت عامرة. يعني فاش بغينا كاع نمشيو الناس بقاو واقفين كيقلبوا على البلايص. المهم بسلامه، الى فيديو قادم ان شاء الله. شفت راسي طولت عليكم. وهنا واحد الروبو هو كتكوموندي شنو بغيتي، والروبو كيجي كيحط لك السخيره ديالك وكيمشي مع واحد الابتسامة. شفت راسي طولت عليكم، قلت علاش لا نطول عليكم ولو غير بشي فيديو صغير. هذا ما كان. يلا نخليكم مع الفيديو ونقول لكم مرة اخرى ان شاء الله في شي فيديو اخر. نتمنى يكون التفاعل ونتمنى منكم ال partage، ولا عجبكم الفيديو ديروا j'aime، علاش لا. يلا بسلامه. هنا هادو الديكورات ديال الدخلة زوينين الصراحة بزاف. كاين هادي وكاين واحدة اخرى، هادي لداخل والاخرى على برا. هادي فنه فيها الديكور، فيها الماء كيدور بحال fontaine صغيرة، زوينة بزاف. الديكور عجبني في الدخلة ديال الباب. صافي هنايا تعشينا ورجعنا في حالنا، شدينا الطريق. قلت لراجلي صافي كنعمر كرشي، كنشبع، ما كنبقاش باغا نشد الطريق، باغا ندخل نعس ديك الساعة. كنقولوا معليش مرة نغيروا الجو شوية، ماشي ديما نفس المدينة. انا كنقول لكم بسلامه وكنرجع نعاود ما سخيتش بكم، كنرجع نتعاود معكم. bye bye.